وهاي وصلنا موسكو. الاجواء بموسكو نار. شوف هذا الباص شلون مسوينه. شوفوا لي الاجواء الجميلة بالساحة الحمراء. هاي الحجية ام كناسه، بركاتك حجيتنا. هذا البيت مالت العجوز هذيش اللي قاعدة هناك. هذا محل مال دمى كامل. هذا هاري بوتر. شوف هذا الملك، تخيل الله. هذا كله الطابق الثاني. السلام عليكم. اليوم عندنا سفره لموسكو. ما راح اطول عليكم الفيديو، سوي like واشترك بشتك وخليكم ويانا. اول شيء حضرنا حبشكلات العيد. هاي الجنطه هنا خلينا بيها القلاقيل مالت السفر، وهنا خلينا بيها الخاولي والملابس. يلا هسه نودع شقتنا مؤقتا. يا الله يا الله، هسه توب ونقول منور ابو جاسم. خلينا نجرب المناظر. حبايبي اكتبوا لي شو رايكم بالمناظر الجديدة. يا سلام، الجو جميل وشاعري. Вы приехали. Спасибо. Спасибо вам. يلا بسم الله، تعالوا خلينا نتمشى ندخل جوا. يلا تعالوا خلينا ناخذ هسه اغراضنا. هذا هو المطار. هذه نظرة بسيطة عنه على ود ما نتأخر. هذا الشخص كلش مشهور عندهم ويحبونه، اسمه يوري جاجارين. طبعا هذا أول شخص يصعد للفضاء. درس بجامعة سراتوف وهو أيضا من مدينة سراتوف، وهذا المطار مسمينه باسمه. هاي هنا يعرضوا لكم كل التفاصيل. شنو هذا؟ هذا الكرسي تقعد هنا يسوي لك مساج. والله محتاج مساج. هذا واحد وهذا واحد. شوفوا هذا دعاء السفر، لازم وين ما تروح تقراه، كلش مهم. الحمد لله والشكر، وصلنا بسلامة. هذا الباص صاير عوائل. هاي الاجواء تذكرني اول ما جيت بروسيا. الجو بموسكو كلش حلو، يختلف عن باقي المدن. وهاي وصلنا موسكو. ما شاء الله، شوفوا لي الاجواء. الاجواء بموسكو نار. اذا تشوفون قدامكم لحد الان طبعا مخلين احتفاليات راس السنة، وهذه هي الاجواء في مدينة موسكو. شوف هذا الباص شلون مسوينه. Из песен, которые меня прут, в целом, я сейчас буду повторять все мои любимые на сегодняшний день. شوفوا لي الاجواء الجميلة بالساحة الحمراء. هذه هي موسكو. شوف هذا المول شلون حلو، ما شاء الله. هاي الحجية ام كناسة، بركاتك حجيتنا. هذا البيت مالت العجوز هذيش اللي قاعدة هناك. تعال خلينا ندخل جوا نشوف شنو بيه. هذا الكرسي مالتها. هاي كلاوات، هاي النار، هذول المواعين. بس حلو والله هذا البيت. هذا محل مال دمى كامل، ما شاء الله كل شيء موجود. هذول العرسان. Нет, ты знаешь, ну как-то ладно, что Россия здесь нормально. Ты можешь ты работала у нас за Нет, ну как бы объяснишь, что شوف هنا طبعا شو تريدون موجود، تلقونه بهذا المحل. Открыли коробку. ما شاء الله. تعال هسه خلينا ناخذ لكم جولة بهذا المكان. هذا هنا عندك محل مالت العاب. هذا من هنا يصعدك للطابق الثاني. ها حبيبي، هذا عطور؟ لا. مول مال اطفال، يعني خاص كل شيء بالاطفال. ها، يعني هذا مول مال زعاتيت. إيه، مبين من الشغلات اللي بيه. هذا كله قسم هنا خاص بالملابس. هاي ملابس نسائية، بس والله ماركات عندهم حلوة. هاي ما اعرف هنا شو يعرضون، تعال خلينا نشوف. شوف هذا شكله يخوف. هذا ملك هذا. حمادة تعال شوف ذني حمادة. ذاك من ساعة البيت كنا بيه. هذا هو الطابق الثاني. هذا هاري بوتر. السلام عليكم. هاي العباية مالته، هاي المكناسة، هاي العصا مالته، شوف شلون يستخدمها. هذا قطار قديم. الصور كلها هاي خاصة بهاري بوتر. هاي العصا مالته. Так, прекратите эротические игрища ваши. هذول الشياطين، اسم الله. شوف هذا الملك، تخيل الله. هاي اللعبة مالتهم، لعبة موجودة على بلاي 4، موجودة على بلاي 5. هاي صديقته. حلو والله هاي الملابس، احب هي الشغلات. هذا كله الطابق الثاني.